اهلا وسهلا البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله، ورمضان كريم. يلقاكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي، وتكونوا مجموعين مع عائلاتكم وفي احسن صحه واحسن حال ان شاء الله. هذا النهار كيف ما كتشوفوا معنا الورد البلدي، غادي نتشاركوا اجمعين كيفيه تقطار الورد البلدي التازي. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. كيف ما قلت لكم، من بعد ما كنكونوا موصيين على الورد والكميه اللي غادي توصلنا او اللي شريناها من عند الناس دجنان او المختصين اللي كيبيعوا هاد الورد هذا البلدي والزهار، كيوصلنا للدار. كيف ما كتشوفوا ضروري غادي نطلقوه في واحد المكان اللي كيكون عزيز. وشنو هو المكان العزيز اللي عند المغاربه وفي اي دار؟ هو الصاله المغربيه. الصاله المغربيه هي المكان العزيز في الدار. فهاد الورد هذا كنشرفوه وكنقيدوه، كنفرشوا له شي حاجه بيضاء. كيف ما كتشوفوا هاد لانابات هادو بويض طلقتهم على الطبالين تاع الصاله، وغادي نطلق الورد ديالي يبقى نهار او لا نهار وليله. نتوما حالكم، نتوما مع الوقت، يعني مع الجو. الا كان الجو سخون بزاف غادي تخليوه غير ليله وحده. كان الجو بارد، دابا ما عرفناش دخل الربيع جا رمضان، ها العيد الصغير، الشتا كطيح، الشمس خرجات، ما عرفناش. الله يكتب مكاتب الخير وصافي. مني تشوفي الجو انت حالك مع الجو. الا كان الجو معتدل كتخليه يومين، الا كان الجو سخون كتخليه غير ليله وحده. من بعد البنات كما كتشوفوا كنطلقوا على الطبالي هكا وكنقيه من داك الوريقات، ومن بعد غادي نوري لكم ونشاركوا اجمعين الطريقه نتاع التقطار نتاع الزهر بالطقوس ديالها. والمراه خصها تكون مضيه وتكون صلات الاوقات ديالها، الى الظهر تصليها والى الصباح تصليه وإلى العصر تصليه، وتكون على وضوء. ودائما البسمله في الفم ديالها دائما، اللهم صل عليك رسول الله، وتقرا القران وتمتم هكا بفمها باش ربي كي يطرح البركه في هذا الرزيق هذا. كيف ما كتشوفوا الورد هانتوما كيف ما كتشوفوا وصلني منعنع تبارك الله ومفتح. دابا غادي نخليه ليله كامله لان هاد الايامات الصهد غنخليه ليله كامله، ومن بعد غادي نوجد القطاره ديالي ان شاء الله حتى الغدا ان شاء الله. وغادي نكملوا الطريقه نتاع تقطار الورد التازي المحض الاصيلي اللي كيتوارث من البنت للبنت ومن الام لبنتها لبنت بنتها الى اخره وتستمر الحياه. مرحبا بكم نهار جديد وفيديو جديد، وكنتمنىكم تقبلوا عليا على هذا الفيديو هذا وتاخذوا نصائح في التقطار نتاع الورد التازي. لان حنايا توازا دائما عندنا الموسم في تازا العليا دار الثقافه، دائما كنديروا حنا الموسم نتاع تقطار الورد والزهر. عاده كل عام كنديروا الموسم نتاع تقطار الورد والزهر بالآلة الأندلسية. مرة كيجي بوجدو، مرة كيجيو الناس اللي مختصين في الآلة، وكيتجمعوا الحباب والأقارب وكدوز ليلة رائعة بالمدح والصلاة على رسول الله، والعيالات كيقطروا الورد والزهر. ما نطولش عليكم البنات، هانتوما معايا في تقطارين تاع الورد اللي كنديروا دائما كل عام مع وليداتي. مرحبا بكم. السلام عليكم، كي راكم البنات؟ لاباس عليكم؟ كي راكم خوتي خواتاتي؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله، لا فاقدين ولا مفقودين في هذا الشهر المبارك الكريم. بما انني وعدتكم على الورد، كيفاش يمكن لنا نقطروا الورد في المنزل ديالنا، فانا رهن الاشاره وعند الكلمه. رحنا في العشر الاواخر نتاع رمضان. سمحوا لي ما حطيت لكمش يوميات رمضان، لان كيف ما كتعرفوا كاملين كيشدنا واحد العيا وكيشدنا واحد الاكتئاب على القنوات ديالنا. غادي يحسوا بيا البنات اللي فاتحين القنوات، ملي كتفعل القناه صافي كيجيك واحد كترخاي، صافي ما كيبقاش عندك الخاطر باش تحطي الكاميرا وتصوري ولا تحطي شي فيديو. الله يقاوينا على الخير هذا اللي كاين. اسمحوا لي ما حطيت لكمش يوميات رمضان نظرا للراحه، وخصصنا الشهر المبارك العباده ان شاء الله، وان شاء الله يا ربي يخرج هذا الشهر المبارك
وحنا خاسلين الذنوب ديالنا من اي حاجه قبيحه في الاسلام. تفرغت لوليداتي وتفرغت لمولا داري، تفرغت للكوزينه ديالي وشديت راحتي. فانا دخلت لكم لهنايا القناه بقوه، وغادي ندير لكم كل ما هو جديد، وكل ما هو كيخص المراه. المهم هذا النهار غادي نديروا البنات تقطار الورد وكيفيه تقطار الورد في المنزل. فكيف ما كتعرفوا الورد كيصلح للتجميل، كيصلح للشعر، يمكن لك ديريه يابس في الغسول، كتغسلي به الشعر ديالك، اولا اللي عنده الاطفال في المنزل كيصلح للسخانه، للكبار وللصغار. كيف ما ربونا والدينا حتى حنا كنمشيو هذه تقاليد تازيه محضه من البنت للبنت. فما يمكنش البنت تمشي لدارها وما تكونش كتعرف تقطر الورد والزهر. وبالنسبه للمنسمات بحال السحتر، بحال الازير، كنقطروه كنديروه حتى هو للشعر للتجميل، والسحتر كنديروه في الماء كنشربوه للهضم وبزاف تاع الامور. المهم البنات هانتوما معايا نهاري كامل. فمن هنا كنقول لكم سمحوا لي بزاف على اليوميات نتاع رمضان. انا ما بغيتش نصور ديك الطبالين نتاع رمضان كيكون فيهم اثم كبير، الله يسمح علينا بما اننا فاتحين القناه والخدمه كتطلب هذا الشيء هذا، فما عندنا كيفاش نديرو. فانا حاولت نيفيتي الشهر المبارك، ومن بعد غادي نبقى نتشارك معكم وصفات اللي كنديرها في المنزل ديالي. غير قبلوا عليا هانتوما معايا غادي نوريكم تقطار تازي اللي على اصوله. كيف ما كتشوفوا قدامي هنايا راني وريت لكم الورد كيف ما كان، يعني كان طري وكان مازال مفتح. كنخليوه نهار ولا يومين كيولي بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا. ها هو يبس شويه يعني كيدبال. ها هو كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نقيوه، نزيدو نقيوه من الوريقات ديالو على هذا الشكل هذا. كنوجدوا القريعات اللي كيف ما بغاو يكونوا القريعات، اما القريعات نتاع الماء اللي كيكونوا عندك في الدار، اما الا راهم كيبانوا بنتي، اما القراعين تاع المناضه الخضر او لا قرعه تكون خضراء. علاش خضراء؟ غادي نفسر لكم علاش القراعي خضر. يمكن لهم هما اللي يصلحوا للزهر والورد لان مظلامين او لا قهويين، يكونوا قهويين مظلامين، فبالتالي كيخليو داك الورد اولا داك الزهر في الجهد ديالو، ما كيمشيلوش الجهد. ومني كنقطروا الزهر ولا الورد كنديروه في اماكن مظلامه، يعني كتغطيهم بشي كتانه كحله اولا قهويه. مره كتخرجيه من الشميشه كيتشمشوا، كيبقى عندك الزهر حتى لعامين 3 سنين في الدار ديالك، وكتشغليه في المنزل ديالك. بالنسبه للزهر للحلويات، بالنسبه للورد كيصلح للتجميل كيف ما قلت لكم، وللشعر للسخانه لبزاف د الامور. والوصفات الطبيعيه للوجه من بعد غادي ندير معكم وصفات الايام جايه للقدام. كيف ما قلت لكم القراعي هما هادو. بالنسبه لهادو انا غادي ندير الوجه الثاني، يعني التقطيره الاولى كنديرها في القرعه خضراء. هادو قراعي تاع المناضه مغسولين ومشمشين ومسلوحين. والوجه الثاني صام، شوفي فين جالسه. والوجه الثاني غادي نديرو في القريعه بحال هكا، نحطو في الكوزينه الشلاضه، الخيار، راكم عارفين البريد نتاع اتاي كديري فيه ديك الدميعه نتاع ماور. هذا اللي كاين. القطاره هي هذه البنات اللي ما كيعرفش القطاره نتاع الزهر اولا الورد، القطاره هي هذه البرمه راني دايره فيها الماء. كاينه قطاره بحال هكا نتاع الحديد، كاينه القطاره نتاع الانوكس. راه اجتهدوا دابا المعلمين في فواسا وتوازا اجتهدوا في الصنع نتاع هاد القطارات هادو. هاد القطاره هادي انا شريتها هادي 6 سنين وانا كنتناولها هكا في الدار ديالي. كنقطر بها الاعشاب، كنقطر بها الورد والزهر، وكنعطيها في سبيل الله. اللي كيبغيها كنعطيها له في سبيل الله غيتهلا فيها. من هنا كنقول للتزيات اللي ما عندهاش القطاره مرحبا بها، القطاره ها هي موجوده. كاينين قطارات فاسيين نتاع النحاس باهظين الثمن، فما يمكنش نبقى بلا قطاره نتاع فواسه نتاع النحاس. ان شاء الله كنقول نمشي لفاس ونجيبها ان شاء الله، وتبقى لبنياتي الى بعد طوال العمر، الى تفكرنا الله تبقى لبنياتي ويبقى هذا الموروث، يعني هذا الموروث التازي، هذه التقاليد المغربيه ديالنا تبقى. حبذا لو كان كاع الامهات يوريوها لبنياتهم. انا كانت ورات لي الطريقه نتاع التقطار
الوالده الله يرحمها في هذا النهار ويوسع عليها هي وسائر الامه. وراتني التقطار نتاع الزهر والورد، ووراتني كيفاش نطيب الخليع، كيفاش نطيب المروزيه، كيفاش نطيب بزاف نتاع الشهيوات مغربيين، ووراتني حتى التقطار ديال الورد والزهر والغسول وبزاف د الحويجات اللي كيتضاطروا مع الوقت ما كيبقاوش. فقلت لكم هي هذه القطاره انا كنت خدمتها عند واحد المعلم هنا في الطرافين تاع مدينه التازه اللي كيصنعوا هاد الامور بحال هكا. هي هذه القطاره. غادي نشرح لكم الطريقه نتاع هذه القطاره. هذه البرمه من هنا كنبقاو نزيدوا الماء البارد باش ما كتحرق لناش البرمه، كنديروا كتيتينه بيضه وكنديروا مويكه وكنديروها هكا باش كتدخل بسهوله. هذا كسكاس هو اللي كنديروا فيه الورد ديالنا، الكميه ديال الورد. غادي نفسر لكم واحد القضيه. بزاف د الاخوات كنشوفهم كيديروا بجوج كيلو. علاش غادي ديروا بجوج كيلو؟ ديروا بالكيلو، لان الكيلو كيحيد لك يطرو حر ويطرو ماشي حر، يطرو مجهد ويطرو ما مجهدش. انا كنفضل ندير بالكيلو. خديت 2 كيلو غادي ندير بالكيلو باش غادي نعرف القياس ديالي، نحيد واحد حر وواحد ماشي حر. هنايا قلت لكم الكسكاس كنديروا فيه الورد، وهنا كنبردوا به. كنديروا الماء من الفوق. انا غادي نحيد لكم نوري لكم. هنايا كنبردوا، هنا كنخويو الماء البارد باش كيبرد لنا. حاشاكم هنايا الكسكاس ها هو، كنديروا هنا الورد، وهنا كنقفلوا بالقفالات نتاع الثوم يكون نتاع مرزايه والفورس طحين باش كنقفلوا القفاله الاولى والقفاله الثانيه. كنتمنى كلشي يكون مفهوم. هنا غادي ندير القفاله الطحين الاولى، وهنا غادي ندير القفاله الطحين الثانيه. من هنا كيخرج تقطار نتاع الورد، كنصبوا له القرعه كتكون قريبه له، كنغطيوه بفويطه اولا منيدل. وهنا كنطلقوا الماء سخون. انا كويت هنايا شريت سباله وعطيتها للمعلم ودار لي وكوالي هاد السباله هنايا باش بالساهل دغيا كنطلق الماء كينزل، وكنعاود نسد وكنبرد بالماء بارد. ممكن تحطيها على الفورنو اولا ممكن تحطيها غير على البوطه الصغيره. انا كنفضل البوطه الصغيره باش داك الورد كيتقطر على خاطرو. ما كنزربوش الفورنو باش بالتالي البرمه ما كتحرقش والماء كيغلي على خاطرو، وداك الورد كيتشبع بالتبخيره وكيعطي لنا الورد مقطر يعني نفاح بواحد الرويحه اللي رائعه، تكون لنا في الجنه ان شاء الله يا ربي. انا وريت لكم الطريقه، ودابا غادي نوض كيفاش غادي نوري لكم كيفاش غادي ندير. وهانتوما معايا غادي تشوفوا الطريقه نتاع تقطار الورد من الاول حتى للتالي. هانتوما معايا الغزال. ارحمي يا روح العقل ترحمي من شحال تنصحاني كيف نبقى هين وانتي مسلية رفيا الغزال فقرة. ارحمي يا روح
سخامي وانت يا ربيع غزل الفضة في هذه الاثناء البنات كنبقاو نقولوا بسم الله والصلاه عليك رسول الله ولا اله الا الله يا ربي تسخر. كتكون المراه موضيه ونقيه ومصليه الصلاه ديالها، ودائما البسمله، دائما نصليو على النبي، اللهم صل عليك رسول الله. وكنبداو الله يسخر، الله يسخر، الله يجعل سيدي ربي يسخر في هذا الرزيق. دابا درنا القفاله الاولى بالطحين وغادي نديرو القفاله الثانيه. عليني مكان هكذا ضلي يا بنت القران، تعذب غير سباب ولا من عف ما قبلت دمك بقرعيتي من غرامك ضعت شاي اطوي ليامي يا غريبي وهيامي، علاش عقمتيني بالظل بعد ما طعت كنتينا لحد ما بنشفاك طنسخامي وربيع غزل الفضة. كيف ما كتشوفوا البنات الطريقه هي هذه تشاركتها معكم. دابا شعلنا البوطه ديالنا ودرنا البريمه اللي عامره بالماء كيف ما قلت لكم. من هنايا كنزيدوا الماء البارد على حساب الماء اللي عندنا في البرمه. وإلا بغيتي تعرفي ان البرمه مازال عامره بالماء ولا ناشفه كتضربي غير هكا. ملي كتسمعي ديك الطنطينه غليظه راه البرمه مازال عامره بالماء. ملي كتسمعيها كتكتك عارفي باللي الماء قلال في البرمه. وكنجيبوا الغلاي عامر بالماء كنحيدوا هذه وكنزيدوا الماء في البرمه. انا زدت هنايا شويه نتاع الطحين على حساب القفالات نتاع الطحين. هذا الشيء هذا نتاع زمان ما بقى حد كيديرو. دابا عمرت القفالات بالطحين باش تطلع لي تبخيره مزيان في الورد ديالنا اللي كاين هنايا في الكسكاس. ودرت الماء البارد تبريده اللي درنا على وجه نتاع الورد، لان بهذه التبريده هذه كل ما خليتي الماء بارد ما تخليهش يسخن كل ما الزهر والورد كيعطيك اكثر. نصبت القرعه ديالي كيف ما كتشوفوا، درت لها واحد الكريسي صغير والفيطات ونصبتها هكا. هنا الزهر غادي يبقى كيقطر وضروري كتغطيه هكا كتستريه باش ربي كيسخر. هذا اللي كاين. ودابا جالسه هنايا كنقلب الماء ديالي. ملي كتطلع التبخيره كنقلب الماء ديالي هكا غير اون فوا تشوفيه يعني غير دفى حيديه تلقي السباله وعاودي بردي. وهكا كنمشيو حتى دابا انا درت بالكيلو. عندي الكيلو قلت لكم كندير الوجه الاول حر والوجه الثاني كنديرو هكا كنلقفو في القرعه هكا نتاع الكوزينه بحال هذه. في القرعه نتاع الكوزينه كنديروها للشلاضه د الخيار، الشلاضه نتاع الفقوس، وكنديروه للكويس نتاع اتاي كتحطي ديك الدميعه ولا جوج. انتما معايا غادي نوري لكم الزهر ملي غيتقطر.
ارحمي يا راح العقل ترحمي من شحال تنسخر. كيف ما شفتوا الطريقه نتاع تقطار الورد انا شاركتها معكم. ساليت ليطيرو الاول، هذا ليطيرو الاول الوجه الاول الوجه الحر ها هو كيف ما كتشوفوا. كنرززوه كنبلعوه بعدا بالمغطايه وكنديروا الميكا وكنديروا هاد الكتيتنا نتاع مرزايه. وإلا ما عقلتيش عليهم كتكتبي هنايا الوجه الاول كديري واحد. هذا الوجه الاول صلى على النبي فيه ريحه ما نتمناها تكون غير بين يديكم. اما الدار يا البنات الريحه خرجت هباطه مع الدروج. المهم الوجه الثاني هو هذا البنات عاوتاني كتكتبي عليه جوج كتديريه بالميكا وتقفليه بالدريره نتاع مرزايه. هذا الكيلو الاول. بما انني شفت الورد ديالي راه عرفتو ولا بلدي غزال منفح، راني زايده واحد نص سيترو هنايا غادي نوض نصوروا لكم. دوري بنتي الكاميرا باش يشوفوا. شوفوا كيفاش الورد كيهبط من القرعه، كيفاش الورد كيهبط من القطاره، حيت الورد بلدي. الورد بلدي وغادي نزيد واحد نص سيترو نخليه هكا الشليضه ولا الاتاي ولا كيف ما كتشوفوا الغزالات. ها هو كيهبط في القريعه ما يكون بين يديكم ان شاء الله. بقى لي الكيلو الثاني. الكيلو الثاني ها هو غادي نجمعو دابا من على الطبله. نفس الطريقه البنات غادي ندير، غادي كنقيه هكا كيف ما كتشوفوا من الوريقات ديالو ضروري يتنقى ونجمعوه. ما شاء الله واحد الريحه رائعه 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 ما تكون بين يديكم. صافي غادي نحيد واحد المقدار نخليه هكا كنديرو في بيت النعاس فواحد الانيه عندي نتاع بيت النعاس. صافي الكيلو الثاني ها هو غادي نطفي على البوطه ديالي ونخلي البرمه ديالي تبرد. ومن بعد ندير هذا الكيلو هذا الثاني نفس الطريقه نفس العمليه وبهذه الكيفيه. كنكون ساليت لا فيديو نتاع هذا النهار. كنتمنى لا فيديو يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا معايا في هذا النهار هذا. لما لا خدمي قطاره عزيزاتي تنتي وحطيها في دارك، راها كتكرا ب 4000 ريال 5000 ريال للنهار. يعني كتمشي بطيره وكتهزيها وكتقطري بها وكترديها لمول المحل. فعلاش لا ما تخدميهاش؟ او الا مشيتي لتا تجيبي وحده اللي تكون مقادره ان شاء الله دابا نشريها ونتشاركها معكم. كيديروا 12000 ريال 14000 ريال القطارات نتاع النحاس اللي كيكونوا متوسطين الحجم. هذا اللي كاين الغزالات. بهذه الكيفيه كنكون ساليت لا فيديو نتاع هذا النهار. نتمنىكم تكونوا صمتوا هذا الشهر المبارك في واحد الجو اللي هو عائلي وما مخصوص منكم حتى شي واحد. اللي مات شي حد من العائله او لا من الجيران او لا من الاقارب الله يرحمه ويوسع عليه هذا النهار هو وسائر امه سيدنا محمد. تبقاو على خير الى فيديو اخر ان شاء الله.